أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكان
وكفى بالله حسيبا ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء وكان الله بكل شيء عليما وكان الله بكل شيء عليما بسم الله الرحمن
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لن ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة ألم نجعل